Bonjour à tous, bonjour à toutes, مرحبا بكم في فيديو جديد موجه لجماعة troisième sciences, troisième maths, tout ce qui est troisième technique زاد. اليوم إن شاء الله باش نعملو trigonométrie. نقراو l'exercice مع بعض. On considère la fonction définie sur R par f de x est égale sinus de x plus de pi sur 3. Montrer que f est périodique du période de pi. Bon, résoudre dans 0 pi l'équation f de x égale 0, étudier les variations de f, traçage, puis atteindre fonction أخرى g. باهي. نبداو في الكوريكسيون نتاعنا. Petit a قال لي montrer que f est périodique de période pi. باهي. يا بسم الله. فما قاعدة تقول bon كيف تبدا عندنا فونكسيون عندها الفورمول هذه f de x égale sinus oméga x plus b où g كيف g de x égale cosinus oméga x plus c par exemple. Alors f ou g sont périodiques de période قاعدة هذه de période t égale 2pi divisé par valeur absolue mais oméga مضروبة في x valeur absolue de oméga. Bon. أنا الفونكسيون اللي عندي تو باش نجاوب على البيتيتا on exploite هذه القاعدة هذه f de x égale sinus 2x plus 2pi sur 3. Sinus 2x plus 2pi sur 3. باهي. قلنا الاف نتاعنا هي sinus 2x plus 2pi sur 3. كان تلاحظوا الأوميجا لهنا هي 2. alors سامحوني bon. alors f périodique de période f périodique de période 2pi sur valeur absolue de oméga. oméga متاعنا لهنا هي 2 هكا معناتها sur 2 اللي هي بي. هكا نكون جاوبت على الكستيون f périodique de période pi. باهي. بعد قال لي résoudre dans l'intervalle 0 pi l'équation f de x égale 0. bon petit b f de x égale à 0 اش معناتها autrement sinus 2x plus 2pi sur 3 égale à 0. 2pi est bien plus 2pi sur 3 égale à 0. باهي. معناتها هاد 2x هذه plus 2pi sur 3 السينوس وقتاش يولي 0. فما برشا يركب يقول لك السينوس يولي 0 كي تبدا في الوسط هذه تكون 0 والا تكون بي. لا ناخذوها اون جينيرال هذه تولي 0 في الكا بي والكا دون زد. ركزوا معي في الكا بي والكا ابارتيان زد معناتها عدد نسبي كل واحد. 4 سينوس يولي 0 في 2 بي 3 بي 4 بي 5 بي موان 6 بي موان فهمتوني ولا موان 3 بي. احنا لخصناه
2x plus 2pi sur 3 égale à kpi. باهي. والكا دون زد واضح. نكملوا مازلنا، اما احنا رانا نخدموا في الانترفال 0 بي، يعني في الانترفال 0 بي. شوف الكرسور. بون نكملوا خدمتنا. معناتها 2x plus 2pi sur 3 égale kpi، معناتها 2x égale kpi moins 2pi sur 3. معناها x، n'oublie pas k dans z، معناها الاكس باش نلقى الاكس نقسم على 2 تولي كابي سور 2 موان هذيك باش نقسم على 2 باش تنحى موان بي سور 3 كا ابارتيان زد. باهي تو شنيا نعمل؟ احنا نخدمو وين يا جماعة؟ احنا موقعين موان بي سور 3 بلس كابي سور 2، اما الاكس في الزيرو بي نجي نعمل هكا كابي سور 2 موان بي سور 3 بين الزيرو والبي. البيت نلقى الكا قداه. بون معناتها كا بي سور 2 موان بي سامحوني هوني باش نجيب بي سور 3، ماهي موان بي سور 3 باش نجيبها هون تولي بي سور 3، وهنا بي بلس بي سور 3. بي بلس بي سور 3 هي 4 بي سور 3. البي باش تنحى منا ومنا ومنا، معناتها باش يبقى لي كا سور 2 بين ان تيير و ان تيير. دونك الكا نضرب في 2، نضرب هذه في 2 وهذه في 2 وهذه في 2، دونك الكا بين الدو تيير 2 في الأربعة 8 على 3. 8 على 3 كتشوف انت 8 على 3 نقولوا واحد 2 فاصل، هاد 2 في 3 6، 2 على 3 هي 0 فاصل، والكا هي اونتيي ريلاتيف معناتها ما فيهوش فاصل، معناتها هي 0 لا هذه 0 فاصل، دونك هي 1 أكبر من 0 0 فاصل هي 1 وأصغر من 2 فاصل، دونك هي ولا 2، معناتها الكا يا 1 يا 2. نجي لهنا نعوض المرة الأولى الكا بالأن، كنعوض الكا بالأن باش نلقاو بي سور 2 موان بي سور 3 اللي هي بي سور 6، معناتها السوليسيون الأولى بي سور 6، من بعد نعوض بالدو بيجيك بي موان بي سور 3 اللي هي دو بي سور 3. هذوما لي فالور نتاع الكا 1 2، ونجي من بعد نعوضهم لهنا ونلقى لي سوليسيون تاعي، خاطر احنا نخدمو في الانترفال 0 بي. فهمت واش عملنا؟ خرجنا الكا وعرفنا السوليسيون تاعنا. راني خدمت اون جينيرال قلنا اف ايكال 0 معناتها في الوسط ايكال سينوس هذا الكل ايكال 0. سينوس شنيا 0؟ يلزم في الوسط يكون كابي كابي لخاطر سينوس يولي 0 في البي في الزيرو في الدو بي في 3 بي سافوا. بعد خرج الاكس وحدها اكسيتيرا. بقات المشكله هنا الكا كيفاش نخرج؟ جيت هذا الكل نشوف وين نخدم في الزيرو بي نحطو بين الزيرو بي ونشوف لي فالور بوسيبل نتاع الكا لقيناه بين 2 على 3 و 8 على 3. اوترومون الكا تنجم تكون بين الزيرو فيرغول والدو فيرغول وهي اونتي ريلاتيف معناتها ما فيهوش فيرغول. شنو هي الاكبر من صفر فاصل واصغر من 2 فاصل؟ اللي هما يا واحد يا اثنين. الكا تنجم تكون واحد من اثنين. نعوض بالواحد باش نلقى بي سور 6، بعد نعوض باثنين باش نلقى دو بي سور 3. الور اس دون 0 بي نكتب في الانسومبل اس دون 0 بي هو بي سور 6 دو بي سور 3. étudier les variations de f sur 0 بي. بالطبيعة باش نقول f dérivable sur r ونكالكل ال f بريم نتاعو. Deuxièmement, petit a, f dérivable sur déjà fonction sinus dérivable sur tout r en particulier f 0 pi dérivable sur 0 pi. Donc, dérivable sur r, madame sur r معناتها في 0 pi. Donc, f prime de x égale sinus de x plus 2 pi sur 3 prime.
باش نعمل ديريفي تاع هذي الكل، فهمتوني ولا؟ نهرب من المشاكل. باش نعمل ديريفي نتاع هذي الكل إيجال بون. باش نوريك كيفاش تعمل ديريفي دي سينيس أ إكس بلس بي أون جينيرال. بون كيجيني هاكا سينيس أ إكس بلس بي هاكا، باش نعمللها الديريفي نتاعها هيك بريمة. الديريفي نتاعها هي أ، ريتو الأ مضروب في إكس تخرج هي أ، والديريفي نتاع السينيس هي شنو؟ كوسينيس أ كوسينيس أ إكس بلس بي. بون dans le cas où تجيني كوسينيس أ إكس بلس بي باش نعمللها الديريفي نتاعها. Bon, dérivé de la fonction cos c'est moins sin, donc c'est moins a sinus ax plus b. واضح؟ bon نرجع لهنا، donc باش تخرج 2 سي 2 cosinus 2x plus 2p sur 3 هكا ولا؟ باهي. توا نحب نشوف الاف بريم تاعي وقتاش تولي زيرو، خاطر كي باش تعمل قال لي ايتيدي لي فارياسيون نعمل اف بريم نشوف وقتاش تولي زيرو. بون اف بريم ايكال زيرو بالطبيعة اف بريم دي اكس، معناتها يلزم هذا كل زيرو، معناتها يلزم في الوسط يكون بي سير دو بلس كا بي جنبه. سينيس باش يكون زيرو يلزم في الوسط يكون كا بي، كوسينيس باش يكون زيرو يلزم في الوسط يكون بي سير دو بلس كا بي، معناتها دو زيكس بلس دو بي سير تروا دو بي هي إيكال بي سير دو بلس كا بي. واضح؟ باش نكتبو نفس الخدمة متاع بكري، باش تلقى الإكس وتخرج الكايتس باش منضيعوش الوقت، باش تلقى الإكس إيكال موان بي سير دوز plus k pi sur 2 بالطبيعة k dans z. désolé لأني نسيت k dans z. بون باش نعملو كادرمون بيسك نكتب في بون نخدم في 0 بي باش نعملو كادرمون 0 بي نفس الريزونمون تاع بكري، باش تلقى السوليسيون تاعنا في 0 بي، خاطر باش نعمل تابلو دو فارياسيون نشوف الاف بي وقتاش تولي زيرو. تولي زيرو أنا باش نعمل نفس الخدمة تاع بكري نحصر هذه لي زيرو بي ونشوف الكا قدا ونعوض لهنا نلقى لي زيكس. باش تلقاو يلزم 5 بي سير 12 هنا 11 بي سير 12. باهي توا نتعداو للتابلو دو فارياسيون. بون تابلو دو فارياسيون نخدم في 0 بي. بون 11 بي سير 12 هادي هنا 5 بي سير 12. هادي الاف بري وهادي الاف. اف بري تولي زيرو لنا تولي زيرو لنا. واضح؟ باهي ان شاء الله في السيونس الجاية كان نلقى تفاعل وتشجيع نكمل لكم الكوريكسيون. الى اللقاء في حصة قادمة.